لن نستطيع أن تستقر بلدنا إذا لم يكن هناك جيش. طير ونجوم على الكتف، فالأول يفخر بالتقاط صور إلى جوار القائد في معارك الشرف والرجولة. أنت في حضرة حامي الثورة والجمهورية اللواء عبد الرب الشدادي. أما النجوم فنافسها وفاز بجدارة ليعانق الجنان ويرتقي شهيدا. رتبة جديدة، الشدادي ركن، بإمكان الوطن أن يمنحها فقط لمن يسير على خطاه، وأظنها لن تمنح لأحد بعد لمكانتها وعظمتها. مأرب يعني سدها العظيم والأعمدة الخمسة لمعبدها الشهير. وبترجل الفارس القائد عبد الرب أصبحت أعمدتها 6، والشدادي ينافس السد رغم قدمه وأهميته. محافظات الجمهورية حزينة لفراق البطل إلا مأرب، لسان حالها حباني الله برمز آخر، لأصبح التاريخ هنا والشهامة هنا والجمهورية هنا، وهنا الشدادي. هل مرت ذكرى للجمهورية بلا أشعار الزبيري؟ وهل تذكر عمران دون القشيبي؟ كلا ورب الوطن. ومثلها سيسابق الشدادي مأرب على خطى سلفه الرمز الجمهوري علي عبد المغني، الذي قدم الثمن الغالي آنذاك في مولد الجمهورية، وفي نفس الساحة مأرب وبنفس الشهر. فالمعركة واحدة والهدف الجمهورية، والخصم الإمامة، وإن اختلفت المسميات وتغيرت الأزمان. الشدادي كان بحجم التضحية ودفع روحه رخيصة فداء للوطن، الوطن الذي أقسم لحمايته يوما ما وقد فعل. نقدم تهانينا للشعب اليمني وللوطن من أقصاه إلى أقصاه بهذه المناسبة، بمناسبة الانتصار العظيم. حمى الثورة، وأعني 11 من فبراير في ساحة التغيير بصنعاء، كان وجها لوجه أمام الحرس العائلي ومن خلفه الثوار، وحينها انتصر للثورة وأبى إلا أن يقف مع الشعب. وفي زمن انقلبت العصابة على الدولة كان أيضا لها بالمرصاد، فكان قائدا للمنطقة العسكرية الثالثة، ومن ورائه جيش وطني طارد المتمردين من مأرب إلى ما بعد صرواح. ترجل الفارس هناك ولم يخلع بزته العسكرية، ليعلم الرجال من بعده أن مشواره لم ينتهي بعد. والمعركة تستهلك الرجال، فيه منا من استشهد، فيه منا من جرح، وفيه منا من تعوق، وبالتالي لابد أن يكون هناك بديل، وأنتم البديل. باسم الثورة والدولة وباسم الجيش والجمهورية، تحية إكبار عبد الرب الشدادي وتعظيم سلام. وعهدا منا لن نحيد قيد أنملة عن الطريق التي سلكناها معك. الجمهورية انتصرت والانقلاب انتكس، وهزم أحفاد الإمامة وعادت الدولة، ولم يتبقى سوى القليل. رسالة الشدادي لرفيقه القشيبي: فسلام عليكما وسلام على الزبيري وعلي عبد المغني وصحابتهم والتابعين في المحيا والممات وحين تبعثون، ولتحيا الجمهورية. أمين دبوان، ليمن شباب.